السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الكرام، كيف حالكم وحال طيوركم؟ أتمنى أن يكون كل شيء بخير وعلى خير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. موضوع اليوم إن شاء الله سيكون حول كيفية تقديم حوض الاستحمام للطيور. يعني سنتعرف عن الإجراءات التي يجب القيام بها قبل وبعد تقديم إناء الاستحمام للطيور لكي نحميها من المشاكل والأمراض. أولا سنتعرف عن أهمية الاستحمام بالنسبة للطيور. طبعا فأي طائر سواء كان يعيش في البرية أو في الأقفاص فهو يحب الاستحمام لكي ينظف نفسه من الأوساخ ويحميها من الحشرات التي تتكاثر بفعل الأوساخ والجراثيم. أيضا فالاستحمام يساعد الطيور في مرحلة غيار الريش على الخروج من هذه المرحلة بسرعة، لأن الماء يرطب جذور الريش وبالتالي الطائر يتخلص منه بكل سهولة. أيضا الطائر عندما يستحم يصبح نشيط داخل القفص. ثانيا الإجراءات التي يجب القيام بها قبل تقديم حوض الاستحمام للطيور. أول شيء هو إضافة خل تفاح أو وضع بضع حبات من الحلبة في إناء الاستحمام وتركه لمدة 10 دقائق حتى تعطي المواد مفعولها جيدا في الماء. ثاني شيء نقوم به هو إزالة المعالف والمشربيات من القفص لكي لا يسقط فيها الماء، لأن الطائر عندما يدخل في إناء الاستحمام يبدأ الماء بالتطاير وممكن أن يسقط على الأكل أو الماء الذي يشرب منه الطائر وبالتالي يتعفن، وهذا قد يسبب للطائر بعض الأمراض. إذن بعد استحمام الطيور جيدا يجب على المربي إزالة حوض الاستحمام من القفص مباشرة، لأن الطيور عندما تستحم فهي تتبرز في الماء أكرمكم الله وتترك فيه الجراثيم والميكروبات. وبما أننا نقوم بإزالة المشربية من القفص فالطيور عندما تشعر بالعطش فهي تشرب من الماء الموجود في إناء الاستحمام الذي قد يسبب لها العديد من الأمراض والمشاكل. لهذا عندما نرى أن الطائر استحم جيدا نقوم بإزالة حوض الاستحمام من القفص وننتظر حتى يجفف نفسه، ثم نعيد المشربية والمأكلية إلى القفص. حتى لا أنسى، هناك العديد من المربون يسألون هذا السؤال باستمرار: هل من الضروري وضع الطيور تحت أشعة الشمس لنقدم لهم إناء الاستحمام؟ طبعا ليس من الضروري وضع الطيور تحت أشعة الشمس لكي نقدم لها حوض الاستحمام، لكن يجب أن تكون درجة الحرارة في المكان الذي نضع فيه الطيور هي 25 درجة، وكلما كانت مرتفعة كان أحسن، هذا في حالة إن لم تستطع إخراج طيورك للشمس. أما يا أخي إذا كنت قادر على إخراج طيورك للشمس فهذا أحسن شيء. أما الوقت المناسب لتقديم إناء الاستحمام هو منتصف النهار، حيث تكون درجة الحرارة معتدلة ومناسبة. متابعينا الكرام، كخلاصة لما سبق، فتقديم إناء الاستحمام للطيور لا يجب أن نغفل عليه خصوصا في مرحلة غيار الريش، لأن الطيور بصفة عامة تحب أن تكون نظيفة. أترككم مع هذه اللقطات الجميلة لاستحمام الطيور. نلتقي في حلقة قادمة إن شاء الله. السلام عليكم.